السلام عليكم اخوان الطلبه. المهم ان شاء الله بحول الله غادي نقدم لكم درس ديال الماكرو ايكونومي تحت البرنامج ديال التيتورا. الماكرو ايكونومي خصوصا الدرس ديال الماكرو ايكونومي اللي حط لكم الاستاذ مسيو بيغريس. دونك نهضروا على، يعني بنبداو من وصل معكم الاستاذ، يعني وصل معكم لا ميزور دو لاكتيفيتي ايكونوميك ناسيونال. دونك لا ميزور d'un pays se fait par différentes manières. يعني بهاد لا ميزور دو لاكتيفيتي ايكونوميك، يعني كان حنا غندرسو كيفاش، شنو هما لي مويان، شنو هما لي زاغريغا دو ميزور ديال لاكتيفيتي ايكونوميك. يعني هذا هو علاش كيتمحور هذا الدرس. لا ميزور دو لا برودكسيون دان بيي، يعني لا ميزور ديال واحد لا برودكسيون، واحد الانتاج ديال واحد البيي سو في دو ديفيرونت مانيير، يعني باغ بليزيور مانيير. يمكن نديرو هاد سميتو هاد لا ميزور ديال لا برودكسيون ديال واحد الباي. au niveau d'une entreprise on utilise la valeur ajoutée. مثلا واحد الانتربريز باش نقولوا باللي راه كدير لا برودكسيون، سوا البرودكسيون ديالها، يعني كان باش نفالوريزو ديك لا برودكسيون ديالها كنحسبوا لا valeur ajoutée pour obtenir la richesse créée par elle-même. يعني باش نعرفوا لا richesse اللي كريات هذيك الانتربريز. على ليشيل ناسيونال، بالنسبه ليشيل ناسيونال مع ثاني الا بغيت شي واحد الباي شحال شنو هي لا فالور ديالو، شنو هو اسمو ديالو، يعني فين باش نفالوريزو داك لا ريشيس اللي تكريات في داك الباي. اون نيتيليز دي زاغريغا، هاد لي زاغريغا دو لا كونطابيليتي ناسيونال كوم بي اي بي، البي ان بي او الار ان. لو بي اي بي هو البرودوي انتيريور بريت، لو بي ان بي برودوي ناسيونال بريت، والار ان او الغوفوني ناسيونال. يعني غنبقى نطرقوا لكل واحد في هادو. دونك مزيان بقاو تبعوا معايا في الديابوزيتيف، لان اي حاجه سمو راه كنقرا على داكشي اللي كاين في الديابوزيتيف وكنشرحو الطريقه ديالي. دونك لا فالور اجوتي، نبداو بلا فالور اجوتي. لا فالور اجوتي سي لا ريشيس كريي باغ اون انتربريز. اشنا هي لا فالور اجوتي؟ هي واحد لا ريشيس كريات اللي كريات لينا ديك الانتربريز او une administration ولا واحد l'administration. il est obtenu par la relation suivante. شنو هي لا فالور اجوتي؟ هاد الا بنحسبوا مثلا لا فالور اجوتي كنديروا هاد لا ريلاسيون. لا فالور اجوتي ايكال لا برودكسيون، يعني لا برودكسيون يعني سواء داكشي اللي انتجناه وبعناه يعني فوندي، او داكشي ولا داكشي اللي انتجناه ومستوكينو باقي عندنا في لونتربريز، او ستوكي يعني داكشي اللي ستوكيناه موان، وكنقصوا منه لي كونسوماسيون انترميديير، يعني داكشي اللي كونسومينا انترميدييرمون. دونك d'abord بندوي على le PIB. Le PIB c'est une mesure de la richesse créée sur le territoire. اشنو le PIB؟ اش كيحسب لنا le PIB؟ il mesure la richesse créée sur le territoire national pendant une période déterminée. ال PIB كيحسب لنا اشنا ديك لا ريشيس اللي تكريات في واحد لو تيريتوار. دونك بوندون واحد البيريود ديتيرميني. جينيرالمون كيعطونا واحد العام، كيقول حسب ديال البي بي ديال اسمو ديال اللي تكريا في هذاك البي في واحد العام مثلا. بارتو لي زاجون ايكونوميك ريزيد، يعني اللي تكريات بهذوك اللي كرياو لينا دوك لي زاجون ايكونوميك اللي عندهم علاقه بالايكونومي ديالنا، اللي كاينين وسط البي، سواء لي زونتربريز ماروكان، سواء لي زونتربريز اللي عندهم لا ناسيوناليتي ماروكان، سواء لي زونتربريز اللي عندهم لا ناسيوناليتي اترونجير، يعني اللي ديالو على برا، سواء مثلا واحد لونتربريز ديال فرنسا كاينه في المغرب. دونك هذيك الطياره كندخلوها في لا فالور اجوتي ديال البي، لو بي اي بي. l'administre aussi la valeur marchande ديال لي نون مارشوند ديال لي administrations publiques، يعني ديك لا فالور اجوتي اللي كريات لينا لي administrations publiques. Le PIB inclut tous les biens et services qui sont produits pendant une période courante. Donc le PIB كناخدو فيه جميع دوك لي بيان اي سيرفيس اللي تكرياو في واحد لا بيريود لي كورون. كما قلنا هنا جينيرالمون في واحد لاني، يعني هاد لا بيريود كورون هي في هاد العام مثلا. ديك لا بيريود اللي بنحسبوا حنا ليها سميتو ديالها، مثلا كنشوفوا جميع لي بيان اي سيرفيس اللي تنتجوا في هذاك العام. واحد لا رومارك هنايا، لو بي اي بي برون كوم كريتير لو تيريتوار. يعني البي اي بي احنا دابا هضرنا على البي اي بي باش حنا دابا بنتحولوا لو بي ان بي. خصنا نعرفوا البي اي بي شنو هو الكريتير اللي علاش كيعتمد على باش يتحسب، هو كيتحسب في التيريتوار.
هو البي اي بي، برودوي انتيريور، يعني كتسمع انتيريور يعني وسط لو بي. انتيريور بريد، برودوي انتيريور بريد، هاي الفورميل باش نحسبوه. ماشي الفورميل هذا دونك اش كيكون في هذا البرودوي انتيريور بريد ايغال، هو يعني كيكون فيه دي برودوي مارشوند، يعني دي برودوي لي مارشوند اللي عباره عن مارشونديز، بليس دي برودوي نون مارشوند. مثلا لي برودوي نون مارشوند هما دوك لا برودكسيون لي فورني بار لي زادمينستراسيون بوبليك. مثلا واحد لادمينستراسيون بوبليك تاهي كنديروها واحد لا فالور ديال لا فالور اجوتي ديالها، دونك كندخلها في هاد لي برودوي لا برودكسيون نون مارشوند. Les biens et services produits dans le passé. اي هنا واحد الملاحظه داخله في الملاحظه اللي قال لك لي بيان لي سيرفيس اللي تنتجو في الباسي اي شونجي اجوردي، يعني بحال مثلا لي بيان دوكازيون ولا لي فواتير لي بيان دوكازيون ne sont pas pris en considération، يعني ما كناخذهمش اون كونسيديراسيون. بحال مثلا لي فواتير دوكازيون، مثلا شي طوموبيلات اصلا هي لا فالور دخلت اصلا واحد مثلا في 2002 مثلا دخلت في البي اي بي ناسيونال، وفاش جينا دابا لقينا مثلا باعها شي واحد مثلا في هذا اللوكال ما كندخلوهاش في البي اي بي ديال هذا العام مثلا ديال 2020. لي بيان اي سيرفيس اوتو كونسومي، يعني لي بيان اي سيرفيس اوتو كونسومي اللي كيتكونسوماو عند واحد الطبقه سون باسي بار يعني بلا ما يباسي يدخلوا، بلا ما يدخلوا للسوق نو سون با انكلوي. كذلك مثلا واحد عندنا بحال ديك الفلاحه المعيشيه، وهذا سمو مثلا شي واحد كيدير شي فلاحه باش يعيش هو مثلا، ما كتباعش وتشرى في السوق، دونك كيشدها وكينتجها وكياكلها هو سيرتو. في هذا اللوكال حتى هي ما دخلش في البي اي بي. لي بيان اي سيرفيس برودوي اي فوندي دين مانيير ايليسيت، يعني بحال مثلا ديك لي شوز اللي كيتباعوا مثلا بحال المخدرات، بحال داكشي ديال السلع المهربه، وهذا الشيء حتى ني با انكلي. او لي مارشانديز نوار، لي مارشي نوار مثلا الاسواق السوداء نو سون با بري اون كونسيديراسيون، كذلك ما كناخذوهاش اون كونسيديراسيون. نجو للبي اي بي. لو بي اي بي peut être mesuré par la production, لي روفوني او لي ديبونس. يعني باش نحسبوا البي اي بي كاينين 3 ميثود. كاينه لوبتيك، يعني كاينه واحد الطريقه ديال لا برودكسيون، واحد الطريقه ديال الغوفوني، واحد الطريقه ديال الديبونس. او ميم هذا سواء حسبنا بلوبتيك برودكسيون او لا لوبتيك غوفوني او لا لوبتيك ديبونس كنلقاو نفس النتيجه. 3 غروند ابروش دونك عندنا لوبتيك برودكسيون، لوبتيك غوفوني دو غوفوني اي لوبتيك دو ديبونس. يعني نبداو بلوبتيك برودكسيون. يعني هاد لوبتيك برودكسيون كيفاش غادي كنديرو تنحسبو لو بي اي بي بهذه الطريقه. دونك اشنا هي الفورمول؟ لو بي اي بي ايكال لا سوم دي فالور اجوتي، هي مجموعه ديال دوك لي فالور اجوتي. بنحسبوا مثلا كنديرو مثلا كيعطيك في ليكزام كيقول لك مثلا كالكولي لو بي اي بي سولون لوبتيك برودكسيون. اش كدير انت؟ كتحط العلاقه وكتلقى جميع هاد لي ميثود، هاد لي شوز عندك. كتلقى لي فالور اجوتي، السوم ديال لي فالور اجوتي مثلا كتلقى فيها واحد المونطون، كتزيد لي زامبو سيغ لي برودوي، يعني الضريبه على البرودوي بحال التيفيا مثلا، ناقص لي سيبفونسيون سيغ لي برودوي. مثلا دوك لي سيبفونسيون اللي كتعطي الدوله باش يتيح داك البخي ديال داك البرودوي. هذه هي l'optique production. Donc, les valeurs ajoutées étant calculées hors taxe. Donc, les valeurs ajoutées, il y a de la valeur ajoutée, parce qu'on la somme des valeurs ajoutées. Donc, quand il y a hors taxe, il faut ajouter داكشي علاش كنزيدو حنا هاد لي زامبو سور لي برودوي، يعني كنزيدوها باش نحسبو هذاك اور تاكس. TVA par exemple, il faut construire لي سيبفونسيون، خصنا نحيدو لي سيبفونسيون. علاش؟ لان لوبجيكتيف ديال لي سيبفونسيون هما باش يتيح البري ديال هذاك المارشانديز. لي سيبفونسيون كار il permet aux entreprises de baisser le prix، يعني باش تحيد باش تهبط العاد. دوزيامون l'optique revenu. L'optique revenu يعني بي اي بي ايجال la somme des revenus، يعني la somme des revenus des facteurs de production tiré des facteurs économiques des activités économiques. Donc هي البي اي بي هنا في l'optique revenu هي باش نحسبوه بلوبتيك روفوني، يعني كنديروا لا سوم ديال لي روفوني. دونك روفوني ديال هذا، الروفوني ديال هذا، دونك لونسوم ديال لي روفوني. ها الفورميل كي دايره لو بي اي بي ايكال لو روفوني دي ميناج، الروفوني ديال دوك لي ميناج مثلا بحال الصالير، لي ديفيدوند، لويي روسي، زائد البروفي دي زونتربريز. يعني البروفي يعني ليكسيدون بريد كنلقاو هو عباره عن بروفي، يعني داكشي كتربح لونتربريز. ليكسيدون بريد ديكسبلواتاسيون كتلقاو مثلا كتلقى الفورميل فيها كيعطيك مثلا غوفوني ايكال كذا كذا.
كتلقى مثلا اكسيدون بريد d'exploitation égal مثلا هذا المونطون plus l'impôt sur la production et sur les importations. كتلقى لامبو سيغ هذا ماشي على لا برودوي، لان الفورميل الاولى ديال البرودكسيون لامبو سيغ لي برودوي هي تيفيا، ولكن هذا لامبو سيغ لا برودكسيون اي سيغ لي زامبورتاسيون. لقينا على البرودكسيون كنديروها ولا على لي زامبورتاسيون موان. وكنقصوا كذلك لي سيبفونسيون. تخوازيام اوبتيك عندنا لوبتيك ديبونس، يعني هاد لوبتيك ديبونس يعني كنعتمدوا على لي ديبونس. بي اي بي ايغال لونسومبل دي ديبونس دي بيان دي سيرفيس، يعني لونسومبل ديال دوك لي ديبونس ديال لي بيان اي سيرفيس. ها الفورميل لو فورميل لا فورميل كوم سا. بي اي بي ايغال لا كونسوماسيون فينال، الكونسوماسيون فينال دي ميناج، يعني كنرمزوا لها بالسي كونسوماسيون فينال، زائد لي ديبونس بيبليك يعني ديبونس بيبليك، زائد الفورماسيون بريت دو كابيتال فيكس، هذه اف بي سي اف يعني فورماسيون بريت دو كابيتال فيكس، زائد الفارياسيون دو ستوك يعني بشحال تزاد الستوك، يعني ستوك فينال ناقص ستوك انيسيال، زائد ليكسبورتاسيون موان l'exportation de biens et services moins l'importation. يعني l'exportation moins l'importation هو اللي كنقولوا لها لا بالانس كوميرسيال. كذلك ندخلوا للبي ان بي البرودوي ناسيونال بريت. Le produit national brut est un indicateur économique qui correspond à la richesse produite au cours d'une année par l'ensemble des résidents, des résides et des ressortissants d'un pays. يعني دوك اللي ressortissants d'un pays يعني دوك اللي خرجوا من البي. يعني البي ان بي عنده علاقه بلي زونتربريز برودوي ناسيونال، دونك اللي عندها لا ناسيوناليتي. الا كان البي اي بي كيعتمد على التيريتوار، على التيريتوار ماروكان، بالنسبه للبي ان بي كيعتمد على لا ناسيوناليتي. دونك كنعتبروا لي زونتربريز اللي في الناسيونال واللي في الانترناسيونال، ولكن تكون عندهم لا ناسيوناليتي ماروكان. Il permet donc de mesurer la richesse produite par un pays. مثلا حنا بنشوفوا باش واحد لونتربريز مثلا واحد البي شنو هي لا ريشيس اللي كريا، كنديروا البي ان بي يعني شنو هي لا ريشيس اللي تكريات في ذاك البي، ماشي فيه يعني تكريات في لا ناسيوناليتي ديالو. كنشوف مثلا لي زونتربريز اللي عندنا في لا فرنسا، اللي عندنا في المغرب، اللي عندنا في الجيري، اللي عندنا في جميع لي بي، وكنحسبوا البي ان بي ديال البي اون جينيرال. contrairement au produit intérieur brut، يعني قال لك contrairement يعني هذا البرودوي انتيريور بريت qui mesure la richesse produite par l'ensemble des opérateurs et personnes résidant sur un territoire précis. Le PNB est calculé en fonction de ressortissants d'un pays. Donc le PNB كنحسبوه يعني باعتماد على دوك اللي خارجين على البلاد كذلك indépendamment de leur lieu de résidence. يعني indépendamment de leur lieu de résidence. Le PNB égale le PEB plus les revenus en provenance des opérateurs marocains basés à l'étranger، يعني les revenus les basés à l'étranger. ونقسم منها les revenus ici des opérateurs étrangers en Maroc. كنقسم منها دوك les revenus ديال les étrangers اللي كاينين في المغرب. Donc d'abord بنشوفوا le PIB nominal. PIB nominal et le PIB réel et le déflateur. Le PIB nominal est la valeur totale de tous les biens et services finaux. يعني شنو le PIB nominal؟ هي la valeur totale ديال tous les biens et services اللي فينو، يعني ما غيبقاوش نزيدو عليها شي ترانسفورماسيون، يعني فينو produit dans l'économie au cours d'une année donnée. يعني au cours فواحد لاني اللي انتجت لينا في واحد الباي، au cours فواحد لاني calculé en utilisant les prix courants. يعني كنستعملوا دوك لي بري ديال هذا العام. مثلا بنحسبوا ديال هذا العام، مثلا كنحسبوا ديال هذا العام، بنحسبوا البي بي نومينال ديال داك العام كنحسبوا ديال داك العام بلي بري وبلي كونتيتي كذلك ديال داك العام، وديال هذا العام كذلك ديال العام الجاي ثاني كنحسبوا بلي بري ولي كونتيتي ديال العام الجاي ان شاء الله. Donc de l'année de production. Donc le PIB nominal égale la somme des prix à l'instant T fois les quantités à l'instant T. Donc هنا كاين واحد يعني البري اللي كناخذو هنا لونسومبل ديال لي بري à l'instant T في واحد لو تي مثلا هذا العام 2020.
مضروبة في لي كونتيتي اللي عندنا مثلا العام 2020 كذلك. دونك لو بي اي بي ريال، دابا غادي نعرفوا لا ديستانكسيون ما بين البي اي بي نومينال، ولا لا ديفيرونس ما بين البي اي بي نومينال اي لو بي اي بي ريال. البي اي بي نومينال قلنا كناخذوا البري كورون، يعني البري ديال هذا العام مثلا. Le PIB réel est la valeur totale de tous les biens et services finaux produits dans l'économie au cours d'une année donnée. Même chose كذلك calculé en utilisant les prix d'une année de base choisie. يعني مثلا بحال حنا اللي بنحسبوا البي بي نومينال، نومينال كنحسبوه مثلا البري لو كونتيتي بري ديال العام فاش حنا غادي نحسبوه. مي البي اي بي ريال كناخدو واحد لاني دو باز، مثلا حنا الا بغينا نحسبو البي اي بي ريال ديال هاد العام مثلا 2020، كناخدو مثلا لاني دو باز اللي كنعتمدو عليها هي 2018 باغ اكزومبل. مثلا بغينا نحسبو ديال 2018 كناخدو 2016 مثلا ولا 2010 مثلا، كناخدو واحد لاني البخي هو اللي كناخدوه في هذيك لاني، اما الكونتيتي كتبقى ديال العام اللي بنحسبوه فيها. دونك كناخدو واحد البخي ديال لاني دو باز، يعني ديما كتكون عندنا لاني دو باز. كما هنا هي لا فورميل بي اي بي ريال، لاحظوا معايا الفورميل بي اي بي ريال ا لانستون تي كيساوي لا سوم ديال لي بخي ا لانستون، بخي ا لانستون، يعني هنا بغات تكون الى هنا عندنا تي، يعني هنا بغات تكون عندنا تي موان زان، يعني البخي دو باز، يعني ا لانستون تي موان زان او البخي دو باز فوا لي كونتيتي ا لانستون تي. اكزومبل مثلا بغينا نحسبوا البي بي ريال ا لانستون ديال مثلا هذا العام، غناخذوا البخي ديال داك العام مثلا اللي ناخذوا حنا داك العام هو لاني دو باز، وبغي نضربوه في الكونتيتي ديال هذا العام على الديفلاتور. الديفلاتور قلنا هي، ها واش كما نشوفوا العلاقه لتحت كاين الديفلاتور دي بي بي قال بي اي بي نومينال على بي اي بي. غنجيو هنايا غنديروا احنا حسبنا النومينال حسبنا الغيال، غنديروا النومينال نقسموه على الغيال نضربوه في 100 غادي يعطينا لانديس ديال الديفلاتور. كذلك ميم شوز بالنسبه لسميتو الاخرين. ان شاء الله نكونوا وريناكم شويه ان شاء الله بحول الله، وان شاء الله موعدنا في الحصه